الحمد لله الرحمن خلق الإنسان علم البيان أحمد وأشكره وأتوب إليه وأستغفره الذي رفع منزلة أهل العلم والإيمان وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا فيا أيها الأخت الله أولا اهنئكم بتهنئة قلبية عطيرة على هدوئكم عموني في هذه الحفلة المباركة فإني أحببت أن ألقي أمامكم خطبة وزيزة حول الموضوع المدرسة الإسلامية بتوفيق الله تعالى تدعو أشهد الخير خير جديد عندما يتجه آلاف الطلاب والطالبات إلى المدارس والمعاهد والجامعات في بداية قصر الناظرين عندما يسيء العلم في الأمة ويتضاضع الجهل أمام إشراقة الفكر في طريق النهاية العز السلام عليكم ورحمة الله وبركاته